من بعد ما شلنا لا نوسيون ديال لا كونستركسيون ديال لوبجي ابارتيغ دون كلاس، ومن بعد ما شفنا لا نوسيون ديال ليريطاج في الجافا باختصار، ياك غادي نبغي نرجع لا نوسيون ديال لا كونستركسيون بيان لا كرياسيون ديال لي زوبجي، ونشوفو دي كا مع ليريطاج، نشوفو دي كا مع ليريطاج. داكشي علاش في هاد يعني في هاد البابي هذا غادي نحاول نشيماتيزي كاع لي كاد فيغور ديال لابيل ديال ان كونستركتور دون كلاس، ياك. فداكشي علاش هنا ديفينيت اون كلاس سميتها مير فيها ان سول اتريبي و دو كونستركتور، واحد باغ ديفو بلا ارغيومون وواحد افيك ارغيومون، ياك. وغادي ناخذ واحد لا ميثود مين، ياك، في واحد الكلاس مين اللي غادي نشيماتيزي فيها هاد لي زانستونسياسيون هاد الى اخره. المين معروف كيفاش كنجي كنكريي لا بروميير انستانس كنسميها مير وكنسميها ام ان، كان انستانسي فيها هاد لا مير هذا en utilisant le constructeur par défaut. هنا المير كنكرييو لوبجي الثاني وكان انستانسيوه بلو كونستركتور avec argument كنستوكو فيها 56. فهم كاين ان تريتمون هنا الى اخره. فهنايا غادي نشوفوا هذا الكال الاول عندي لي دو كونستركتور راهم ديفينين عندي في لا كلاس. دونك لي زابيل صحاح ملي كنجي نعيط لهذا الاول يعيط لي على هذه، منين كيجي ليا الثاني كيعيط لي على هذا وكيدير هاد لينيسياليزاسيون اللي كاينه لداخل. فهم لو كان الثاني انه ما عنديش هذا، ياك، ما عنديش هذا لو كونستركتور هذا وعندي هذا مديفيني، ياك، عندي هذا مديفيني. دونك باينه ان هذا الاول كيدخل لي هنايا، يعني عقلوا على لي كرا ما غاديش نعاود نريزيميهم. لو كان الاول عندي بجوج مديفينين فا با بروبليم. لو كان الثاني ما عنديش هذا، لابيل الاول صحيح علاش حيت كيدخل هنا، لابيل الثاني لا حيت ما عنديش ان كونستركتور افيك ارغيومون. الكا الثالث هو ما عندي حتى واحد فيهم، ما عندي حتى واحد فيهم، فلابيل الثاني باين انه يعني ما غاديش يصدق، يعني ما يخدمش. لابيل الاول غادي يخدم علاش حيت ديجا امبليسيتمون الجافا كتعطيك واحد لو كونستركتور بار ديفو واخا انت ما كت اكسبليسيتيش هذيك لا ديفينيسيون ديالو، الا ما درتيش هو كاين الا في كا واحد، الا في كا واحد احنا غادي نوصلوا ليه. فاحنا منين كنجيو كنعيطوا على الكونستركتور بار ديفو وما عندنا تا كونستركتور لداخل، جافا كتعيط لك على لو كونستركتور بار ديفو اللي امبليسيت واللي كي انيسياليزي لك كاع لي زاتريبو في الزيرو ديال لي زاتريبو. كل تيب عنده الزيرو ديالو، كنهضروا على الزيرو ديال لي زونتي هو الزيرو المعروف، زيرو ديال لي زوبجي هو النال، زيرو ديال دوبل الفلوت هو ديك لا ريبريزونطاسيون الزيرو. مي في لا نورم ديال الاي 3 جو معروفه 754، ياك. ف كل اتريبي عنده الزيرو ديالو باختصار نشدوها هكا. يعني خلينا دابا 3 كا. الكا الاخر هو انه définit le constructeur avec argument وما définit le constructeur par défaut. هنايا الا جيت ندير لابيل ديال لو كونستركتور بار ديفو كيطلع ليا ايرور. علاش؟ حيت جافا دارت اون ريغل كتقول لك الا ديفينيتي، الا درتي بحال هكا يعني ديفينيتي لو ان كونستركتور افيك ارغيومون ما ديفينيتيش او بيان ما اكسبليسيتيش لا ديفينيسيون ديال لو بار ديفو، كيقول لك خاصك تستعمل هذا، كيقول لك ما نعطيكش الحق تعيط على هذا، ما كنعطيكش هذاك لو بار ديفو. فلابيل الاول في لوكا هذا ما كيصدقش، يعني خاطئ، ولوكا الثاني مزيان كيصدق. فهادو 4 كا
يعني ديال l'appel d'un constructeur.